اوكي يا شباب، عايزين بقى نحل دلوقتي بيبر 1 في الموشن. كان في الموشن والهوم ورك من كويستشن 1 لحد 40. فتعالوا نبدا كده نحل بسرعه مع بعض. اول سؤال بيقول لنا عايز يوصف الفيلوسيتي والاكسلريشن ات بوينت اكس. الاكسلريشن اي حاجه بتقع تحت عندها كونستنت اكسلريشن، دايما بيبقى كونستنت اكسلريشن. وقلنا الكونستنت الاكسلريشن هتبقى ايكوال ايه 9.8 متر بير سكند سكويرد، اللي هي الجي برضو او الجرافيتيشنال اكسلريشن. فدايما الاكسلريشن از كونستنت، وطالما في كونستنت اكسلريشن يبقى في ايه الفيلوسيتي از انكريسنج، السرعه قاعده بتزيد. طيب السؤال الثاني بيقول لنا which area represents distance traveled. صح كده؟ which area represents distance traveled while the car is accelerating. امتى الكار is accelerating؟ ده هنا بسرع في السبيد، صح كده؟ السبيد قاعده بتزيد يعني بنأكسلريت. يبقى احنا عايزين الاريا دي اللي هي بنسميها ايه؟ اريا بتاعت اكس بس. طيب السؤال اللي بعده بيقول لنا which statement describes the acceleration of the ball. عايزين نوصف اكسيشن برضو. اي حاجه فري فولينج، اي حاجه بتقع عندها اكسيشن بكام؟ 9.8 متر بير سكند سكوير. اوكي، او اللي هو الجي. اوكي، يبقى الاكسيشن هو جرافيتيشن اكسيشن، يبقى the same value at 50 as at 150 centimeters. السؤال بعده بيقول لكم ايه؟ A train traveling at 40 meters per second takes 2 seconds to pass the man. What is the length؟ اللينث اللي هو عايز الديستنس، واحنا عارفين ان speed equals ايه؟ distance over time، يعني distance equals ايه؟ speed times time. طيب السبيد بكام؟ 40 times 2 بقى. اوكي، وطبعا لازم نتاكد ان 2 هنا بالسكندز وهنا مترز بير سكند. 40 times 2 هيطلع لنا كام؟ هيطلع لنا 80 مترز. ماشي. السؤال اللي بعده بيقول لكم which statement describes the motion of the car. الموشن اوف ذا كار، ايه اللي بيحصل؟ السبيد كان ايه اللي بيحصل في الاول؟ يقولوا لي السبيد بتزيد بتزيد بتزيد. طب وبعدين ايه اللي بيحصل في السبيد من هنا لهنا مثلا؟ يقولوا لي السبيد از ايه؟ اتس كونستنت، صح كده؟ يبقى هل ممكن حد يقول لي ديسلريتس؟ لا، ديسلريتس يعني بتبطأ. يبقى احنا مش عايزين ديسلريشن، احنا عايزين اكسلريشن، صح؟ يبقى accelerates then reaches a constant speed، مش constant. يعني ما ينفعش حد يقول stops moving، لا هنا constant ايه؟ constant speed. طيب السؤال بعده يقول لكم athlete runs. السؤال ده حلو. runs 300 meters up a hill at steady speed of 3 meters per second. بعدين she immediately runs the same distance down the hill at a steady speed of 6 meters per second. What's her average speed؟ طب احنا عارفين ان ايه average speed equals ايه؟ عارفين total distance over ايه؟ over total time. طيب جميل جدا. التوتال ديستانس هتقولوا لي ما هي طلعت 300. هي كان في هيل طلعت 300 ونزلت ايه؟ ونزلت 300. جميل، يبقى التوتال ديستانس كام؟ 600. طيب هجيب بقى التوتال تايم ازاي؟ تقولوا لي ده هنا عندنا سبيد وعندنا ديستانس. عارف اطلع التايم؟ احنا عارفين ان سبيد equals distance over time، يبقى التايم equals ايه؟ distance over speed. time equals ايه يا شباب؟ distance over speed. فاول حته تقولوا لي time 1 مثلا distance اللي هو 300 over 3، تقولوا لي 100 seconds. جميل. طب التايم الثاني تقولوا لي time 2 equals ايه بقى؟ 300 over السبيد الثاني كان كام؟ كان 6. يبقى 6 300 over 6 اللي هو يدينا ايه؟ 50. يبقى التوتال تايم عندنا التوتال تايم هنا بكام؟ 150 seconds. يبقى 600 divided by 150 seconds هيدينا كام؟ 4 meters per second. ودينا 4 meters per second. السؤال ده حلو، يعني يا ريت تحلوه تاني علشان ده فيه فكرة جميلة. يلا السؤال بقى بيقول لنا ايه؟ بيقول لنا an object is moving with uniform deceleration. يعني ايه deceleration؟ يعني بيبطأ. Which statement describes the motion؟ deceleration يعني بيبطأ، يعني speed is decreasing. بس خلاص، يبقى speed is ايه؟ speed is decreasing. ماشي. السؤال هنا بيقول لنا the time taken. اوكي، the time it takes to move from x to y is measured. يعني هو كان معاه ستوب واتش وعرف يقيس التايم من x لحد y. طيب لو انا عايز اجيب الافريج سبيد، هتقولي لي افريج سبيد equals total distance over total time. طب لو انا معايا التايم محتاج ايه تاني؟ محتاج الديستنس اكيد. معايا التايم يبقى انا محتاج ايه؟ محتاج الديستنس. طيب السؤال اللي بعده بيقول لنا ايه؟ Which section of the graph shows acceleration and which section of the graph shows deceleration؟ يعني ايه acceleration؟ يعني speed is increasing. خلاص يبقى 1. طب
عايزين deceleration هي speed is ايه decreasing يبقى 3 خلاص 1 و 3. يلا السؤال بعد بيقول لنا a steel ball is dropped from the top floor of a building. Air resistance may be ignored. Which statement about the motion of the ball؟ احنا قلنا اي حاجه free falling، اي حاجه بتقع لتحت يبقى acceleration is ايه constant. اي حاجه بتقع لتحت يبقى constant acceleration، وقلنا 9.8 meters per second. ماشي. السؤال هنا لذيذ. بيقول لنا which statement about the rocket is correct؟ عندنا الروكت P هو الموشن بتاعه كان ماشي كده، وبعدين روكت Q الموشن بتاعه كان ماشي كده. يبقى ممكن حد يقول لي ان روكت Q كان ماشي with constant acceleration صح، لكن روكت P كان ماشي with non-uniform acceleration. هنا هتقولوا لي non-uniform or non-constant ايه acceleration. طيب هنيجي نقول both rockets have the same distance. طب الديستنس في السبيد تايم جراف اللي هو area under the graph. بصوا الاريا بتاعت Q هي الحته دي، طيب والاريا بتاعت P هي كل الحته دي، كل ده. يبقى حد هيقول لي هو same distance؟ لا ما ينفعش. rocket P accelerates then decelerates، ولا rocket P travels further than rocket Q؟ اهو مش rocket P travels further than rocket Q. ليه؟ لان الديستنس بتاعت rocket P اكتر من الديستنس بتاعت rocket Q. بس هي دي الفكره كلها. الاريا احنا لسه عاملينها اهو، الاريا اندر ذا جراف بتاعت P اكتر من الاريا اندر ذا جراف بتاعت Q، فخلاص فروكت P travels ايه further than rocket Q. طيب جميل. السؤال اللي بعده بيقول لنا ايه a train begins a journey from station travels 60 kilometers in a time of 20 minutes. عايزين average speed. طبعا ناس هتغلط وتعمل ايه 60 divide by 20 وخلاص. لا شباب بصوا اليونتس هنا كلها ايه meters per second meters per second meters صح. فعايزين نغير الاول ال 60 كيلومترز نخليها ايه meters. يبقى اول حاجه تقولوا لي 60 times 1000 هيدينا ايه 60,000 meters. طيب والمينتس لازم نخليها seconds، يعني تقولوا لي 20 times ايه 20 times 60 صح. اللي هو يديني كام 1200 1200 ايه seconds صح. طيب يبقى speed equals ايه speed equals distance over time. طيب الديستنس هنا كام؟ distance هنا خلاص 60,000 والتايم هنا ب 1200 هنعملها divide by بعض هيدينا كام بقى؟ هيدينا 50 meters per second. اوكي يعني 50 meters per second. يلا السؤال اللي بعده بيقول لنا ايه؟ A car moves at a constant speed then constant acceleration. Speed constant speed then constant acceleration. كلهم هنا speed time graph speed time graph speed time graph. يعني ايه constant speed؟ يعني كنت ماشي سبيد نفس الحاجه. هو هنا سبيد نفس الحاجه؟ لا يبقى دي غلط. طب هنا سبيد نفس الحاجه هو بس هنا ده ممكن تقوله اترست مش كونستنت سبيد، هنا اترست فمش هاخد دي. هنا ايه كونستنت سبيد then ايه كونستنت اكسلريشن يبقى هي طبعا سي. يلا السؤال اللي بعد بيقول لنا ايه car travels at car travels 100 kilometers. The journey takes 2 hours. The high speed of the car is 80 and the low speed is 40. average speed. طب هو ليه كل الكلام ده احنا مش محتاجينه؟ احنا محتاجين ايه؟ ال هتقولوا لي ال average speed equals total distance. average speed equals ايه؟ total distance over ايه؟ total time over total time. يعني total distance هو already من قال لنا 100 كيلومتر والتوتال تايم already قايل لنا ايه؟ 2 hours خلاص. طب الكلام الباقي اللي هو مديه لنا مش لازم، عايز يلخبطنا بس. يبقى 100 divided by 50 يبقى 100 divided by 2 هيدينا ايه؟ 50 كيلومتر بير اور. خلاص محدش بقى له دعوه بال 80 وال 40 ومش عارف ايه، مالناش دعوه بيه. لنا دعوه افريج سبيد توتال ديستنس هو توتال تايم. يلا السؤال ده بقى حافظينه. الاريا اندر ذا جراف بيريبريزنت ايه؟ السبيد تايم جراف طبعا. الاريا اندر ذا جراف بيريبريزنت ديستنس ديستنس ترافل. السؤال اللي بعده بيقول لنا برضو هو تقريبا نفس السؤال متكرر فخلاص هي ايه؟ بي. السؤال متكرر ماشي. يلا السؤال بعد speed time graph shows the motion of the car. عايزين نوصف الموشن ما بين P و Q. ايه اللي بيحصل يا شباب ما بين P و Q؟ speed is ايه؟ speed is increasing with constant acceleration. ممكن حد يقول accelerating moving constant speed؟ لا هي مش moving with constant speed. طب Q R Q R هي اللي moving with constant speed. Q R moving with ايه constant speed. ليه؟ لان ده speed time graph فهنا ماشي اوكي constant speed. مثلا لو حد قال ده هنا وصل لسبيد 10 meters per second فهنا 10 meters per second هنا 10 meters. كل الحته ما بين Q R moving with a constant speed يبقى هي طبعا ايه. يلا السؤال برضو متكرر تاني معلش يا شباب. يلا 19 بيقول لنا ايه
برضه السؤال ده متكرر تاني، اللي هو 60 كيلومترز و 20 مترز 20 minutes قلنا 50 meters per second. طيب ده سؤال لذيذ، بيقول لنا ايه؟ graph shows بتاع runner 1 و runner 2. What does the graph show about the runners at time t؟ at time t هنا هو جه نقط كده طلع لكم at time t عند النقطة دي. جراف بيقول ايه؟ طبعا في فتي كتير قوي في السؤال ده، لكن كل اللي انا عايزكم تعملوا ايه؟ ده هو وصل للبوينت تي، هما الاثنين عملوا انترسكشن هنا. فلو رجعنا النقطة هنا هتقولوا لي هو مش ده السيم سبيد يعني رانر 1 عنده سبيد هنا مثلا let's say 10 meters per second، ورانر 2 عنده في نفس الوقت ده في نفس اللحظة دي عنده 10 meters per second السبيد بتاعته، يبقى هما بس عندهم ايه؟ same speed. ما ينفعش بقى حد يقول لي ده عنده زيرو اكسلريشن ده از اوفرتيكنج. لا، اوفرتيكنج ده حاجة تانية خالص، لازم الديستنس تبقى قدها او اقرب. اوكي with slowing down، لا runner 2 is not slowing down مش بقى runner 2 is not slowing down. runner 2 هو الاكسلريشن بتاعته بقت non uniform، لكن he is not slowing down، لسه speeding up، لسه في acceleration. طيب which label section is the van ايه decelerating؟ هو فين الديسلريشن يا شباب؟ هتقولوا لي ان هو هنا speed كانت عالية وقلت، بس هو هي ايه دي بسيطة خالص، سبيد قلت يبقى ده اسمه ايه؟ deceleration. يلا a large stone was dropped، وبعدين عايزين نوصف الاكسلريشن، قال لكم ايه resistance may be ignored. يلا حفظناها بقى acceleration دايما ايه؟ دايما acceleration constant. السبيد اللي بيحصل له السبيد بيزيد، اي حاجه بتقع من فوق السبيد بتاعتها ايه؟ السبيد بتاعتها بتزيد. ماشي جميل. بيقول لكم an object is moving with a constant speed then begins to accelerate. constant speed then begins to accelerate. طبعا كتير منكم هتيجوا تتلخبطوا وتختاروا ايه على طول. ليه؟ لان انتوا ما بصيتوش على الاكسيز اللي عندنا. الاكسيز اللي عندنا مالها distance time، عندنا ايه؟ distance time كلهم distance time. فهو لو كان speed time كنت هقول لكم نختار ايه، لكن distance time هنا لا. هو ايه distance time هنا؟ هتقولوا لي في الحته الاولانيه دي هو constant distance. يعني ايه constant distance؟ يعني واقف، يعني هو ما بيتحركش اصلا. ستيشن، الحته دي ستيشن، هو واقف، يبقى احنا مش عايزين دي. طيب بيقول لكم تاني constant speed then begins to accelerate. الحته دي constant speed جميل، لكن الحته دي ايه اللي بيحصل؟ الحته دي ايه اللي بيحصل؟ هو واقف خلاص، يبقى هنا ما ينفعش. طيب تعال نبص على سي كده. سي اول حته constant speed من هنا لهنا، ده كل ده constant speed جميل، لكن بعد كده ايه اللي بيحصل؟ الكيرف ابتدى يطلع كده، الكيرف ابتدى يميل لفوق، صح كده؟ فتقولوا لي ابتدى ياكسلريت او السبيد بتاعته ابتدت ايه؟ تنكريس. دي كلها كونستنت، سوري، دي كلها اكسلريشن، دي كلها السبيد از انكريسنج. فمش عايزين دي كلها السبيد از ايه؟ از انكريسنج. ماشي يلا السؤال اللي بعده برضه. آه. حلو السؤال ده، بيقول لنا ايه؟ an average speed of 60 kilometers per hour for 15 minutes. عايز الايه؟ عايز how far does the car travel. طب how far يعني عايز الديستنس، خلاص عارفين الديستنس equals ايه؟ speed times time. لكن ما ينفعش حد يقول لي 60 kilometers per hour times 15 minutes. ال 15 minutes لازم احولها ايه الاول يا شباب؟ لازم احولها hours. طب اعمل ايه؟ اعمل 15 divided by 60. 15 divided by 60 الاول يدينا ايه؟ 0.25 hours. فانا سبيد اللي هي 60 كيلومترز بير اور تايمز 0.25 hours هيدينا كام بقى؟ هيدينا 15. 15 ايه؟ 15 كيلومترز، عشان هنا اليونت بتاعتنا بقت خلاص كيلومترز واورز، يبقى هما الاثنين نفس اليونتس. خلاص احنا اليونت هتطلع لنا بالكيلومترز. طيب يلا يا شباب، هنا السؤال ده معلش عشان هو من المنهج القديم. اوكي السؤال ده من او يعني الاسئله كلها هنا طبعا، وحتى اسئله بتاعت بيبر 3 هتلاقوها من الايه؟ من المنهج القديم. فعشان كده هو بيقول لكم ان الاكسلريشن از ايه؟ 10 مترز بير سكند سكوير. لكن احنا عارفين ان مع المنهج بتاعنا ان احنا السنه دي هنشتغل بايه؟ ان الاكسلريشن كام؟ 9.8 مترز بير سكند سكوير. 9.8 meters per second squared او الرقم كونستنت. احنا عارفين ان في الاكسلريشن او free falling acceleration اي حاجه بتقع تحت ده اكسلريشن بكام؟ 9.8 meters per second squared. طيب يعني عند النقطه دي عندها 9.8 وهنا 9.8 وهنا 9.8 وهنا 9.8 وهنا اي حته الاكسلريشن بتاعها كام؟ 9.8 meters per second squared. لكن السؤال هنا كان قايل لنا ان هو 10.
في اي حته هنا ايه 10 10 10 كلها 10 صح؟ بس يبقى هي الاكسلريشن هيفضل كونستنت. خلاص يا شباب، لازم نحفظ ان الاكسلريشن ماله acceleration is constant. طيب جميل. يلا السؤال بعده بيقول لنا which part is the acceleration equal to zero؟ يعني ايه acceleration is equal to zero؟ يعني حاجتين. acceleration is equal to zero يعني ايه؟ ممكن تقولوا لي moving with constant speed، طبعا ممكن with constant ايه speed، او at rest. هو at rest يعني مفيش acceleration صح؟ او at rest. هو الحته الوحيده اللي فيها constant speed هي ايه؟ سي. طبعا لو كان جايب لنا حته زياده هنا اللي هي هنا هتقولوا لي هنا برضو الاكسيشن بايه؟ بزيرو صح؟ تقولوا لي اللي هي ما بين 80 لحد 100 ده هي زيرو. ليه؟ لان هو اترست. لكن هنا طبعا هو سي لما نيجي نوصفها هنقول ايه؟ constant speed with zero acceleration. constant speed with ايه؟ with zero acceleration. طيب جميل. يلا السؤال اللي بعده بيقول لنا ايه؟ what is the speed of the bubble between P and Q؟ طيب between P and Q عارفين السبيد equals ايه؟ distance over time. distance over time. بصوا يا شباب، اليونتس كلها بالايه؟ بالسنتيمترز بير سكند. سنتيمترز بير سكند. يبقى احنا عايزين نبص هنا على السنتيمترز بير سكند. طيب تعالوا نزوم ان بقى شويه كده علشان ايه؟ نعرف نتاكد بالظبط هي ابتدت عند فين وخلصت عند فين. خلي بالكم ان هنا يعني ممكن تقولوا لي ان المسطره مقلوبه شويه، بس عادي مش مشكله. بصوا هي ابتدت هنا ايه؟ 18 صح؟ 18.1 18.2 18. 18.3. يبقى تقولوا لي هي ابتدت عند كيو عند 18.3 سنتيمتر. طيب وخلصت عند بي عند فين؟ 25 25.5 25.6 25.7 25.8.7. طيب يبقى التوتال ديستنس اللي هي مشيتها، التوتال ديستنس اللي هي مشيتها مشيت قد ايه بقى؟ بتقولوا لي 25.7 25.7 ماينس ايه 18.3. اوكي يا شباب نعمل ايه 25.7 minus 18.3 هيطلع لنا كام؟ هيطلع لنا 7.4. يعني total distance كام دلوقتي؟ 7.4 سنتيمتر. يلا هنعمل ايه بقى؟ 7.4 divided by التايم اللي هو ايه؟ 2 صح؟ هنعمل divide by 2 seconds هيدينا كام؟ 3.7 سنتيمتر per second. اوكي يا ريت يا ريت لما نيجي نبص على السؤال ده ناخد القرايات مظبوطه. يا ريت اوكي محدش يتلخبط في القرايات. يا ريت محدش يتلخبط في القراءات. يلا pendulum. عندنا pendulum is swinging. 5 students each measured the time it takes to swing through 10 complete swings. هو السؤال ده كان المفروض يبقى محطوط مع الميجرمنتس مع الدرس اللي فات، بس تعالوا نحله برضه، ده سؤال لذيذ. بيقول لكم ايه؟ في 5 students. طيب لما نيجي نبص على الارقام اللي هم اداها لنا، قال لنا 3 students measured time of 17.2 وبعدين 16.9 وبعدين ايه 17.0. هتقولوا لي بس دول 3 ارقام. بس بصوا يا شباب اقروا كده 3 students measure time of ايه 17.2. اوكي 17 يعني في 3 قروا 17.2. بصوا هنكتبها ايه 17.2 بلس 17.2 بلس 17.2 صح كده يا شباب؟ ما تنسوش ان هو 3 students هم ال3 قروا ايه 17.2 وبعدين واحد قرا ايه 16.9. اوكي يبقى بلس ايه بلس 16.9 وبعدين اخر واحد قرا كام بلس 17 يبقى بلس ايه بلس 17. طب هنديفايد باي كام بقى؟ هنديفايد باي 5. ليه هنديفايد باي 5؟ عشان انا عايز اجيب الافرج. عايزين نجيب ايه يا شباب؟ عايزين نجيب الافرج. طيب لما نديفايد باي 5 ونجيب الافرج هيدينا كام 17.1. طب ايه 17.1 ده؟ ده الافرج بتاع 10 سوينجز بتاع ايه 10. هو قال لنا 10 complete swings. طب هو عايز 10 swings ولا هو عايز average period of the pendulum؟ يعني ايه average period of the pendulum؟ يعني هو عايز بتاعت السوينج الواحده. هو عايز بتاعت السوينج الواحده. خلاص سهله خالص 17.1 divided by 10 هيدينا 1.71. سؤال فاضي. اوكي لكن هنا لخبطه السؤال بتيجي فين؟ بتيجي علشان احنا بننسى نقرا موضوع 3 students measured the time at 17.2. يعني في 3 ار 17.2 فلازم نكتبها 3 مرات. او طبعا حد ممكن يقول لي 17.2 تايمز 3 على طول ماشي، بس انا حابب اكتبها كده بس عشان الموضوع يبقى ايه يبقى باين كده قدامي. ماشي. يلا بيقول لنا عايز constant acceleration. يلا constant acceleration فين بقى constant acceleration؟
constant acceleration يعني speed is increasing، صح؟ speed is increasing. أول واحدة دي طبعا هو at rest، وتاني واحدة هو constant speed، وتالت واحدة برضه constant speed. يبقى مفيش غير إيه؟ دي speed is increasing with إيه؟ constant acceleration. طب يلا السؤال اللي بعده بيقول لنا إيه؟ a car travels أو takes 15 minutes to travel a route that is 20 kilometers long. What is the average speed؟ هتقولوا لي average speed is إيه؟ average speed equals total distance over a total time. total distance هتقولوا لي 20 kilometers، لكن التوتال تايم هتقولوا لي ده 15 minutes. لازم احولها ايه؟ لازم احولها hours، يعني هعمل divide by 60. يلا 15 minutes divide by 60 يطلع لنا ايه؟ 0.25. يطلع لنا 0.25 hours. يبقى 20 divide by 0.25 hours هيدينا 80 kilometers per hour. يلا ما تنسوش تحولوا، يا ريت ما تنسوش تحولوا المينتس لاورز. ليه؟ لان اليونتس كلها كيلومترز بير اور، كيلومترز بير اور. اوكي، فلازم نحول الاول المينتس نخليها اورز. طيب يلا السؤال اللي بعده ده سؤال لذيذ برضه، بيقول لنا ايه؟ عندنا تو بولز هنرميهم، واحده خفيفه وواحده تقيله، بس بيقول لنا ايه؟ ان احنا نحطهم في evacuated tube. evacuated tube يعني vacuum. ماشي، evacuated tube يعني vacuum، مش مشكله، مش هتفرق معانا قوي في السؤال دلوقتي او في الاسئله بتاعتنا، ان احنا كده كده بناخد كله constant acceleration. الفكره ايه بقى في constant acceleration؟ يعني انا لو رميت ريشه ورميت فيل، هما الاثنين في الفاكيوم، هما الاثنين هيقعوا في نفس الوقت. هما الاثنين ايه؟ هيقعوا في نفس الوقت، يعني عندهم constant acceleration، والسبيد بتاعتهم هتفضل تزيد بنفس الريت وبنفس الشكل. تقولي بس الريشه ومش عارف ايه دي هتقع ابطا من الفيل. اقول لكم بس ده لو في اير ريزيستنس. الكلام ده صح لو في ايه؟ لو في اير ريزيستنس. بس في الايفاكيويتد تيوب ده في ايه؟ في فاكيوم. ايفاكيويتد تيوب ده يعني ايه؟ يعني فاكيوم، يعني ما فيش اير ريزيستنس، يعني ما فيش اير ريزيستنس. الكلام ده ايه؟ فاكيوم، فما فيش اير ريزيستنس. فهم الاثنين هيقعوا نفس الحاجه. بصوا، يقول لي اول واحده تفضل ماشيه مع اول واحده اللي هي زي ايه؟ بي، يعني اي وبي وسي دي كلهم ابتدوا مع بعض، مش مشكله. طب تعالوا نبص على تاني واحده. نبص هنا هنلاقي ان هنا ايه؟ ماشي كده تمام، لكن A قلشت شويه، B مشيت معاها، C زادت سنه ودي مشيت معاها. طيب تعالوا نكمل ايه؟ نبص على تالت رسم. ايه اللي بيحصل؟ مفيش غير C هي اللي مشيت، سوري B هي اللي مشيت معاها. طيب رابع واحده هتلاقوا ايه؟ مفيش غير B وA طبعا، بس احنا عايزين بقى نشوف ايه. ده B هو نفس الباترن، هما الاثنين ماشيين بنفس الطريقه. صح يا شباب؟ هما الاثنين ماشيين ايه؟ بنفس الطريقه. يبقى مفيش غير هي بي، هي نفس الرسمه بتاعت ايه، سوري بتاعت الفيرست بول. السكند بول والفيرست بول هما الاثنين هيقعوا بنفس الطريقه، عندهم نفس الايه، نفس الاكسلريشن ونفس السبيد، وهم قاعدين ايه؟ وهم قاعدين بيقعوا. طيب جميل، انا عارف السؤال ممكن يكون رخم شويه، لكن الفكره كلها ان احنا مفيش اير ريزيستنس، فهم الاثنين هيقعوا بايه؟ بنفس الطريقه. هم الاثنين هيقعوا بنفس الطريقه. طيب السؤال ده احنا لسه حالينه برضه، اللي هو 80 kilometers per hour. السؤال ده حلو، بيقول لكم which ball has the greatest average speed. يعني greatest average speed يعني عايزين اكبر distance، فابعد واحده عن الارض هي اللي هتدينا greatest average speed. هتقولوا لي ايه ده؟ طب ما دي عندها دي 4 كيلو جرامز، دي المفروض بقى انها تسرع بسرعه ومش عارف ايه. لا مالناش دعوه بقى بالسبيد هنا. اوكي سوري، مالناش دعوه بالماس هنا، طالما اير ريزيستنس. انا لسه شارح السؤال من شويه. طالما اير ريزيستنس may be ignored، يبقى اي ماس هنرميه مع بعض. عايزين ترموا الريشه، وعايزين ترموا الفيل، او عايزين ترموا بولينج بول، كلهم هيقعوا ايه at the same rate. عندهم نفس الاكسلريشن، وعندهم نفس الايه بقى، نفس السبيد، وهم قاعدين بيقعوا. اوكي، يبقى طبعا ابعد واحده هنا هي اللي هتبقى عندها اكتر سبيد. ليه؟ عشان هي فضلت ديستنس كبيره، صح؟ طيب برضو السؤال متكرر تاني. يلا السؤال اللي بعده. 35 بيقول لنا ايه؟ a long distance runner wishes to calculate her average speed. يلا عارفين average speed equals ايه؟ total distance over total time. يلا السؤال ايه؟ حلو قوي. total distance over total time. بيقول لنا اما البال قاعده بتقع
من level J ل K ل L ل M. Time taken for the ball to move from one level to the next RA are measured. بعدين where is the speed of the ball the greatest and which time is shortest. عايزين أسرع speed greatest speed أهو وأقل time. أسرع speed وأقل time. هتقولوا طب ما احنا لسه من شوية قايلين هي كل ما تنزل لتحت أكتر كل ما تنزل لتحت أكتر كل ما السبيد هتزيد. خلاص يبقى دي باينة أوي. يبقى هنا الحتة دي إيه أسرع سبيد. جميل. من ال greatest speed منين؟ من ال. طيب shortest time بقى. shortest time طب ما اكيد shortest time هي عند greatest speed. حاجه ماشيه بسرعه قوي هتلاقوها تطير كده من قدامنا صح؟ يبقى هي لو طارت كده من قدامنا يبقى التايم ماله؟ يبقى التايم قليل. يبقى لو عندي greatest speed طبعا احنا بنتكلم عن نفس الديستنس صح؟ يبقى احنا عندنا greatest speed يبقى shortest ايه؟ shortest time يبقى برضو L و L. ماشي يلا. question 37 ماشي هو الرقم اتكتب في الصفحة اللي قبل. ماشي question 37 بيقول لنا ايه which paragraphs show how the distance traveled by the car مش بيقول لكم constant speed بيقول لكم constant speed. يبقى عايزين نشوف ايه distance والspeed. constant speed يعني ايه constant speed؟ هنيجي نبص على اول واحدة الديستنس ماله الديستنس ثابت. لا ده كده ايه؟ ده كده at rest. طيب تعال نبص على تاني واحدة برضه الديستنس ثابت at rest. طيب الديستنس قاعد بيزيد with a constant rate. ده كده ايه constant speed. هنا ايه constant speed. طب اللي بعدها بقى تقولوا لي ده هنا constant speed لكن هنا ماله constant acceleration. دي هنا constant ايه يا شباب acceleration. هنا speed is increasing. ها speed is increasing. احنا مش عايزينها احنا عايزين ايه constant speed. عايزين constant speed يبقى zero acceleration. zero acceleration. حلو. يلا السؤال ده برضو ايه تعاد خلاص. تمام. بيسالنا ايه بقى بوينت اكس ايه اللي بيحصل وبوينت واي ايه اللي بيحصل. بوينت اكس تقول لي ده هنا سبيد تايم جراف. خلاص انا عارف سبيد تايم جراف يعني بوينت اكس سبيد مالها سبيد از انكريسنج. خلاص سبيد از ايه انكريسنج. طيب يبقى moving with a changing speed. moving with a changing speed شايفين هو هنا صايع شويه قاعد حاول يلخبطكم. moving with constant speed لا هي هنا مش constant speed ولا طبعا at rest. هي moving with a changing speed. changing speed اللي احنا عارفين هنا ايه increasing speed. طيب وعارفين برضو انها constant acceleration عند x. عند y بقى مالها؟ تيجي تقولوا لي ده هنا كده ماله السبيد هنا is constant صح؟ تقولوا لي is constant مش at rest. لا هي at y هنا ماشيه with a constant speed. تبقى ايه؟ تبقى دي. يلا اخر سؤال بقى عندنا بيقول لك which quantity is equal to the area under the graph. يلا احنا قلنا اي speed time graph يا شباب speed time graph الاريا under the graph بيريبريزنت ايه؟ بيريبريزنت distance. تمام كده يا شباب؟